السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. الفيديو ده الحقيقة فيديو اول فيديو لتعلم الاوتوكاد. خلاص، يعني بمعنى ان الفيديو ده هو مقدمة وفرشة وافتتاحية لبرنامج لتعلم برنامج الاوتوكاد. سؤال بقى مهم جدا: انا دلوقتي اتعلم اوتوكاد ولا ما اتعلموش؟ الحقيقه السؤال الاجابه عنه مهمه، وانا هجاوبك عليه بمنتهى البساطه، وهقول لك ليه بعد شويه. الاجابه بتاعتي دي يعني ايه؟ هي نصيحه. انا بنصح الحقيقه ان انت تتعلم اوتوكاد. تتعلم اوتوكاد طالما انت شخص بيتعامل مع رسمه هندسيه، وكنت بتتعامل مع رسمه هندسيه على ورق، دلوقتي بقت بتتعامل معاه على برنامج الاوتوكاد. فانت لازم تتعلم الاوتوكاد بقدر كافي علشان تقرا الرسمه الهندسيه على الاوتوكاد. ده اول مستوى من المعرفه. تاني مستوى من المعرفه ان انت تقرا الرسمه من على الاوتوكاد وفي نفس الوقت تعمل فيها تعديل بسيط. والمستوى الثالث ان انت تكون محترف اوتوكاد. وان شاء الله انا يعني الاوتوكاد برنامج بسيط وجميل ومهم. ف يعني ايه هيفوتك كتير، هينقصك كثير من المعرفه الحقيقه، طالما انت شخص بيتعامل مع الرسومات الهندسيه. خلاص، ليه بقى الاوتوكاد؟ تعال نرجع ورا شويه يا جماعه، نرجع ورا شويه للثمانينات والتسعينات. في الثمانينات والتسعينات كنا بنعمل ايه؟ احنا كلنا حضرنا، وانا واحد منهم، حضرت الايه المرحله دي. ان احنا كنا بنرسم، لو كلنا نفتكر، كنا بنرسم على اللوحه الخشبيه، وبالمسطره وبالقلم ويدوي، وكان يعني حاجه صعبه جدا يعني. المسطره الحرف تي والمنقله والمثلث ال 30 60 وكمان المثلث ال 45 يعني ايه، والبرجل، ومثلث ارسطو اللي احنا كنا بنشتغل بيه لو تفتكروا زمان، وكانوا يقولوا لنا لا بلاش تستعملوه، لان كده لو استعملت مثلث ارسطو هتستغنى عن المسطره الحرف تي. وبعد شويه يعني، ودي كمان انا اشتغلت بيها الحقيقه، في اللي بدات تظهر لوحه رسم خشبيه موجود عليها مسطره على شكل حرف تي وبتلف بالزوايا، فدي بقت مريحه شويه في عمليه الرسم. لكن لا يزال الرسم الهندسي رسم على يدوي ومرهق جدا. يعني ايه الكلام ده بقى؟ يعني ان كل ده اختفى، كل الحاجات دي اختفت، وظهر لنا برنامج جميل ولذيذ ان احنا نشتغل بيه، برنامج الاوتوكاد. فيبقى كل الورق ده وكل الادوات دي اختفت، وبقينا بنشتغل بالايه؟ ببرنامج الاوتوكاد. خلاص، يبقى كل الافراد اللي كانوا بيستعملوا الادوات دي بيستعملوا دلوقتي الاوتوكاد. الطلبه الطلبه في المدرسه وفي المعاهد الفنيه وفي الكليات، كل الطلبه دول اللي هم كانوا اللي بيشتغلوا مع الرسم الهندسي لازم يتعلموا اوتوكاد الحقيقه. ليه؟ لانه هو خلاص بقى لغه العصر، بقى هو زي يعني اقول لكم حاجه ظريفه: ان الاوتوكاد زمان كان المهندس بيتعرف انه مهندس وهو ماشي بالمسطره الحرف تي وماشي في الشارع كده، يعني بيتباهى بالمسطره الحرف تي على كتفه، يقول له يشاور عليه يقول له ده مهندس، لانه بس فقط معاه مسطره حرف تي. خلاص، طيب اختفى بقى كل الحاجات دي. طيب ما تختفيش بقى المسطره اللي هي ايه بقى؟ اتحولت لايه؟ المسطره اتحولت لبرنامج الاوتوكاد. يبقى انت كمهندس زي ما كنت بتعرف بالمسطره ان انت مهندس، لا لازم تعرف بان انت طالما مهندس لازم تعرف اوتوكاد. خلاص، طيب انت كطالب في الكليه فرصه كبيره جدا ليك ان انت تتعلم الاوتوكاد. وبرضه بقول، لازلت بقول، على اي مستوى من المستويات، سواء مستوى قراءه او مستوى قراءه وتعديل او مستوى احتراف. الفنيين اللي بيتعاملوا مع الرسم الهندسي، سواء فني بينفذ عينات، بينفذ بينتج حاجه هندسيه، لازم يتعلم اوتوكاد. خلاص، برضو ما بقولش يحترفوا، لا لازم يتعلموا. المهندسين برضو لازم يتعلموا الاوتوكاد، برضو على مستوى كل واحد على القدر اللي هو محتاجه. مش كل الناس محتاجين الاوتوكاد في الاحتراف. انا عايزين الاوتوكاد، او انا شخصيا بعتبر الاوتوكاد هو اداة زي الورقة والقلم، لا غنى عنها. مهندسين التصميم برضو يا شباب لازم يكون عارف اوتوكاد، وعارفه كويس جدا ومحترفه. هيقولوا لي طب ما البرامج ال 3 دي ظهرت، وايه لازمه الاوتوكاد؟ لا، ليه لازمه مهمه، الاوتوكاد ليه لازمه مهمه. خلاص،
لازمته دلوقتي ان بقى في تفاعل كبير ما بين البرامج وبعضها دلوقتي. يعني لو انت عندك فكرة كويسة عن البرامج كلها، هتقدر تعمل تفاعل وتشارك وتستفيد من كل برنامج بقوته، من كل برنامج بقوته. يعني انت لو محترف اكسل، تقدر تستغل الاكسل في الاوتوكاد على فكرة، والعكس صحيح. لو انت محترف برامج هندسيه، تقدر تخلي الاوتوكاد ازاي يساعدك، وهكذا. لا الاوتوكاد لا يا شباب، لا غنى عنه. فيعني يا ريت تتعلموه بالقدر اللي انتم محتاجينه. الاوتوكاد الحقيقه يعني زي ما قلنا كده ان انت محتاجه. خلاص. هل الاوتوكاد يا جماعه اختفى طالما البرامج ال 3 دي ظهرت والحاجات دي ظهرت؟ لا، برنامج الاوتوكاد مش هيختفي، ولا يزال في قمه الخدمه بتاعته للناس. فالبرنامج ده لا يزال دلوقتي هو البرنامج المهم للناس بتوع الانشاءات والرسم الهندسي المعماري والمدني والطرق والمدن. ده رسم، ده المصدر الرئيسي اللي بيشتغلوا بيه. خلاص. في الرسم الهندسي لا غنى عنه. في الناس بتوع مساحه، الناس بتوع المساحه، بتوع المساحه بيستعملوا البرامج، الملفات الاوتوكاد يشتغلوا بيها، وهم نفسهم بيطلعوا شغلهم على الاوتوكاد. طبعا انا مانيش متخصص في المساحه، لكن انا يعني اتصور هذا يعني. والناس بتوع المساحه يقدروا يقولوا له هو يقدروا يصنعوا الاوتوكاد ولا لا. ده بالنسبه للجانب الايه المعماري. طب الجانب الميكانيكي احنا بنستفيد منه بايه؟ بالاضافه ان استفادتك كراجل مهندس ميكانيكا او مهندس كهرباء حتى، أو ايا كان المجال الهندسي بتاعك اللي انت بتتخصص فيه، فليك البرنامج المتخصص بتاعك سواء 3 دي او 2 دي. فانت هنا ما تقدرش تستغنى عن الاوتوكاد، لان انت في الاوتوكاد بتحترف. لما تحترف وتشتغل بيه كويس، تقدر تطلع الملفات بتاعتك زي ملف، اهم ملف عندنا اللي هو ملف الايه، الدي اكس اف. والدي اكس اف ده بيخرج من الاوتوكاد بمنتهى السهوله. فالدي اكس اف ملفات الاوتوكاد نقدر نديها لمين بقى؟ حضرتك تقدر تديها للراوتر، للليزر، مكنه الليزر، البلازما، ومكن القطع بالطريقه دي محتاج برضو رسمه اوتوكاد 2 دي. الواير، القطع بالسلك برضو بيحتاج رسمه 2 دي. نقدر نبعت الرسمه بتاعتنا كمان لمكنه السي ان سي، الميلينج ماشين. المكنه دي لو انا عندي مجموعه من الثقوب، المجموعه دي مجموعه كبيره جدا من الثقوب 2 دي، كل ما هو 2 دي سواء ثقوب، تشكيل، ايا كان، منحنيات، تقدر بسهوله جدا تبعتها لمكنه السي ان سي ميلينج ماشين اللي هي الفريزر سي ان سي بمنتهى السهوله. يبقى انا يعني الحقيقه بنصحكم ان انتوا تتعلموا الاوتوكاد في المستويات بتاعته. المستويات بتاعته يعني ايه؟ ان انت لو راجل بتتعامل مع الرسم او السكتش، رسم سكتش او رسم دايره كهربيه، ايا كانت الرسمه دي، ان انا اقدر اشوف الرسمه زي الرسمه اللي قدامنا كده. انا ممكن اعمل زوم، اتفرج على الرسمه بتاعتي هنا كويس، استعرضها، اناقشها في اجتماع، وانا في الاجتماع اناقش اقول ده كذا. ببقى متمكن من الرسمه بتاعتي وانا في الاجتماع. مانيش محترف اوتوكاد، لكن انا بعرض الرسم ده او جاني الرسم ده وانا وبعرضه. خلاص. فانا لازم اعرضه وانا عارف ان انا ايه، متمكن منه، محترف الرؤيه، على الاقل محترف الرؤيه. طيب ده اول مستوى من ان انت تعرفه. المستوى الثاني زي ما قلت لكم يا شباب، ان انا اعمل نوع من التعديل، يعني تعديل بسيط. يبقى انا بشوف الرسمه بتاعتي وبعدل. يعني مثلا ايه، الرسمه زي دي كده، في هنا باب وفي هنا باب كمان، اقدر اقيس المسافه البينيه ما بينهم، اقدر احرك الدور ده بقدر معلوم معروف هنا، واقدر اشاور على ده، اكتب هنا اللي انا عايزه. خلاص. اعمل تقريري من هنا. خلاص. ده يا دوبك ان انت واحد بيرسم او بيتفرج على الرسم بتاعه وبيعمل فيه تعديل بسيط. خلاص. المرحله الثالثه من التعلم هي ان انت تكون محترف اوتوكاد، ان انت تحترف الاوتوكاد. خلاص. دول بقى الناس، ممكن الناس بتوع التصميم، وما يقولش الناس بتوع التصميم، ما يقولوش، او الناس عموما اللي بيعمل تصميم او بيعمل درافت، ما يقولش لا البرنامج ده الاوتوكاد مش مهم، لان برامج ال 3 دي غطت عليهم او بقت حلت محلهم.
لا الحقيقه الاوتوكاد لا يزال مهم لبرامج ال 3 دي، وال 3 دي برضه بيصدر للاوتوكاد، يعني العمليه معكوسه. خلاص كده يبقى ده الفيديو بتاعنا، المقدمة عن الاوتوكاد وقد ايه هو مهم وقد ايه فعلا لا غنى عنه. ان شاء الله يا رب يكون الفيديو عجبكم، واشوفكم ان شاء الله على خير في الفيديوهات القادمة بإذن الله تعالى. السلام عليكم.